السلام عليكم، مرحبا بكم متتبعات ومتتبعي قناة نور الباهية الأوفياء. اليوم إن شاء الله غنديروا واحد الوصفة علاجية، وصفة لمقاومة أعراض البرد، السعال والرشح. إن شاء الله وصفة من ريبرتوار الجدات، هي ماشي علاجية فيها 100%، ولكن كنقاوموا بها هذا المرض اللي سبحان الله العظيم هجم علينا في هذه المدة الأخيرة. يعني الناس كاملين كيتشكاو منه، طلبوا الله السلامه والعافيه. اذا غنديروا هذا النهار جوج ديال الوصفات، وحده كتشرب وحده كتكال. هادشي كله غير باش نقاوموا النزله ان شاء الله، ونتمنوا على الله يكون فيهم الشفاء والنفع باذن الله. الوصفه الاولى اللي كتكون عباره عن فيزيون ولا تيزان، كنحتاجو طبعا لي زاغريم. عندنا هنا مجموعه من الحوامض. عندنا الحامض ديالنا، كاين الحامض الصفر والحامض الخضر، وعندنا هنا الرنج. حتى الرنج مهم بزاف للعلاج وكيعاون باش نحيدو داك المخاط ولا ديك الوسخ اللي كيكون في الصدر ديالنا. اذا لهاد الوصفه كنحتاجو كما قلنا عندنا الحوامض، اللي عنده الليمون يدير، اللي عنده الحامض يدير، اللي عنده غير الرنج حتى هو صحي مزيان يدير. كنحتاجو سكينجبير عرق، ها هو صحي والمنافع ديالو كثيره وعديده ومتعدده ومسخن وزوين طارد الغازات وكل شيء. عندنا الزعتر ديالنا بلدي زوين، وطبعا ضروري من القرنفل ولا باللغه ديالنا العاميه كنسميوه عود النوار ولا ليكلو جيرونفل. بما ان هذه فيزيون كنحتاجو الماء. عندي هنايا تقريبا يطرون لارب الماء، 5 يطرون لارب. هاد لا فيزيون غنغليوها، نديروها في واحد لاكاسخول تغلي مزيان. فاش كتغلي وتوجد كنصفيوها ونعمروها في شي قريعه، وان فوا كنبغيو نشربوها كندفيوها وكنخلطوا معها شويه ديال العسل. اذا ما بقى لنا الا نقطعوا هاد العناصر كامله، ديروها في هاد لاكاسخول وردوها تغلي، ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي ديالها فاش طيب. بالنسبه للوصفه الثانيه، هاد الوصفه غناكل يعني كتكال صحيه حتى هي. شنو كنديروا فيها؟ كنديروا فيها البيض. عندنا 2 ديال البيضات ولا 3 على حسب عدد الافراد ديال العائله. يستحسن يكون البيض بلدي، انا ما توفرليش كنقضيو غير بالبيض الرومي. وان شاء الله نتمناو الشفاء في القريب العاجل لجميع المرضى. اذا عندنا هنايا كنديروا معاها 2 البيضات، 3 على حسب. عندنا هنايا العطريه، عندنا معلقه صغيره ديال راس الحانوت، بما اننا حنا مراد كنبغيو شويه ديال المساخن. معلقه صغيره ديال سكينجبير طحون يابس، معلقه صغيره ديال الابزار، وعندنا هنا معلقه صغيره ديال الكمون وشويه ديال الزعتر اللي غنحكوه وغنديروه في هذا البيض. هي الصراحه صعيب على الوليدات، كيبغيوش ياكلوها لانهم ما كيعرفوش المنافع العلاجيه ديالها، ولكن ما عندنا ما نديرو، نتحايلوا عليهم غير بشويه باش يتنفعوا بها. طبعا عندي هنا شويش ديال الزيت بلديه ومعلقه صغيره ديال السمن الحار. هاد الزيت كنديروها الناس اللي غيديروها في المقله يديروا الزيت، طبعا يطرطقوا البيض ويديروا عليه هاد التوابل شويه ديال المليحه ويديروها طيب في المقله. انا ما كنديرهاش في المقله، عودوا بلا نقولت، انا كنديرها في الميكرو اون باش حتى كيتشجعوا الوليدات وكتجي منفوخه وبحال واحد الخبيزه وكيتشجعوا ياكلوها. اذا نديروا نطبقوا هاد الوصفه. نهرسوا البيض، هرست وحده، هاد الثانيه درنا الزعتر حكيناه، غنديروا شي شويش د الملحه. عندي هنايا المعلقه ديال السمن الحار، نزيدوا هاد العطريه اللي عندنا، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال راس الحانوت، شويش د الابزار،
شويش الكمون والثومه. ها هي الثومه عندنا. اللي ما كيبغيوش ياكلوها الوليدات يقدر يطحنوها ولا يحكوها في الرابور ولا اي حاجه. وواحد شويه ها هو ديال سكين جبير عرق. غنخلطوا هاد العناصر كامله. قلنا الناس اللي غيطيبوها في المقله يديروها في المقله، واللي ما بغاش يديرها في المقله يديرها غير في الميكرووند. كتجي غزاله ومنفوخه دايره بحال لومليط، حتى الوليدات كيزعموا ياكلوها. من قبل درت لكم في القناه وصفه ديال الشربات الشعير. الناس المتتبعين القناه وصفه ديال الشعير بالمساخن حتى هي مهمه في هذا الفصل وصحيه ومهمه بزاف. كتعاون على تخفيف من السعال ومن الرشح. الله يعافينا ويعافيكم اجمعين. صافي نخلط هاد العناصر مزيان ونمشي نديرو الطيب في الميكرووند ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا هذيك النتيجه ديال ديك الفيزيون ولا لا تيزان اللي طيبنا والشكل ديال هاد البيض فاش كيطيب. على فكره هاد الماكله هادي خصها تتكال اخر حاجه، يعني ماشي عاد من بعد الوليدات يشربوا من. حنا كنهضروا على الوليدات بالخصوص، اما حنا الناس الكبار راه كنعرفوا المصلحه ديالنا. ماشي ياكلوها عاد يمشيو يشربوا الماء بارد ولا عاد يبقاو كيدوروا كيسيركيوليو في الدار منو من الفراش باش تعطي المفعول ويسخنوا ويتجمع لهم السدير ديالهم ويعرقوا وتحيد منهم المرض ان شاء الله باذن الله. حنا كنديروا الاسباب والكمال على الله سبحانه وتعالى. والجدات ديالنا راه ما خلاونا ما نقولوا هذا الشيء، راه كانوا عايشين به. كيديروا هاد الوصفات وكيديروا الشربات سخان بحال هذيك تدفيت ان شاء الله. لما لا نديروهم في القناه. اي حاجه فيها النفع مرحبا والف مرحبا. صافي ان شاء الله نمشي ندير هذه الطيب. نحيد عليا شويه السمن ونتلاقاو في الشكل النهائي للاطباق بجوج لاتيزان والبيض بالاعشاب. متتبعي الكرام، ها هو البيض ديالنا المعشب بالسمن حار والثومه وداك العطريه اللي درنا له دوك المساخن. كاين اللي كيبغي المذاق ديال الحلبه ما فيها باس يدير فيه شويه د الحلبه. انا عندي الوليدات الله يحفظهم وينجيهم ما كيبغيوهاش داكشي باش ما كنديروهاش، ولكن راها صحيه. وكاين اللي كيبغي يحب الرشاد حتى هو زوين. ان شاء الله غندير لكم واحد الوصفه خاصه بحب الرشاد ان شاء الله في القريب العاجل. حتى هي كياكلوها المساخن وكيحتاجوها النفيسات ديالنا، كدير الحليب وزوينه بزاف وصحيه. اذا قلنا ها البيض ديالنا كيجي الشكل ديالو طايب مزيان. الصراحه الوليدات كيبغيوه وما كيحسوش بداك المذاق ديال المساخن فيه، كيجي معشب وبهذا الشكل. كل واحد كياكل طريف. الصراحه صحي وزوين. نتمنى ديروا هذه الوصفه وتجربوها. بالنسبه لافيزيون ديالنا كنرافقوها قلنا دائما بالعسل، العسل الحر. وكنصح اي سيده انها ضروري من ضمن البيدجي ولا من ضمن المصروف ديالها طيله السنه تكون كتوفر في لاكويزين على واحد على اقل حاجه 2 لتر ديال الزيت الحر، عفوا العسل الحر. وواحد النصيحه، ما تشريش العسل في فصل الصيف. العسل كيتشرى العسل الحر الا بغيتي تديه بالضمان هو انك تشريه في فصل الشتاء. كتضمنيه كتشوفيه قدامك ما كيكونش داير دوك لي كريستو، ما دايرش داك الحبيبه د السكر، وكيكون عسل حر طبيعي كما كتشوفوا. هذا عندي انا هنا العسل ديال الاوكاليبتوس، صراحه صحي وزوين وحتى المذاق ديالو قوي. كاين العسل تبارك الله بزاف بزاف الاشكال ديالو، ولكن ما نشريوش العسل في فصل الصيف نتجنبو، لان في فصل الصيف بفعل الحراره كيكون دايب وما كتعرفوش تفرقوا ما بين السكر وما بين العسل الحر. ولكن العيب كيبان في فصل الشتاء. خص ضروري يكون عندك هكذا العسل عنده تكستور وحده، يكون هوموجين لون موحد، ماشي بحال هذاك اللي كيكون فيه غير السكاكر. كتلقى البيوضه داير صاير بالبيوضه ومفرول وما كيعطي حتى نتيجه.
حنا بغينا نتعالجو، بغينا نداوو. رجعوا للوصفه ديالنا. ها هو الفيزيون راه مازال سخونه، كنديروها في واحد القريعه، كنديروا لتحت داك لي زانغريديون باش كيعطيوها لاغوم، وحتى لهداك لا سيتروناد اللي درنا فيها دوك لي زاغريم كنحاولوا نعصروهم مزيان ونبريسيوهم باش كيطلقوا داك اللب ديالهم، وكنزيدوهم في داك الفيزيون باش كنستافدوا منها، ما يكونش غير الماء بوحدو. طبعا عندنا هنايا شويه ديال العسل باش كنحليو. ها هو عندنا في الكاس العسل الحر. نعاود ونأكد ونقول عسل حر راه ضروري يكون عندنا في المنزل، ونخويو فيه لا فيزيون. الريحه ما شاء الله، وحتى المفعول ان شاء الله تجربوها وتردوا علينا. نتمنوا لكم الشفاء. كنحركوها مزيان جهد ما تدخل داك العناصر العسل ولا فيزيون، كيجي فيها واحد اللوين رائع ومذاق اروع ونتيجه هائله بهذا الشكل هذا. اللي مازال كيبغي المذاق الحامض يكون مجهد يزيد يعصر فيه الحامض. اللي انا دايره هنايا دي غونديل ديال السيترون اللي بغاهم يزيدهم، وانا كيعجبني الصراحه المذاق ديال الزعتر، كنزيد ندير شويه ديال الزعتر وكنديرو هنا فيها وباش كنتنفع بداك المذاق ديالو. نتمنى الوصفه هذا النهار تكون فاتكم، نتمنى لكم الصحه والعافيه والسلامه. الى اللقاء في وصفه مقبله مع قناه نور الباهيه. في امان الله.